Passeports يسيزيوهم وتحطها في l'hôtel، l'hôtel باينة حقه. طفله مسكينه تدي 100 درهم، اللي كانوا يقولوا 400 دولار، 100 درهم 590 الف بدراهمنا. 590 الف هذه le maximum اللي يكون طالع. تدي 590 الف، سمحوا لي حاشاكم، على la personne، genre على بنادم، وما عندهاش le droit. شغل نتوما كنت تقولوا با كيفاش تطلع وينحوا لها passeport ويشدوها، ما عندهاش le droit تدخل المخابرات. ديري ال mute اختي دقيقة برك، اختي العزيزة لا تهضري واسمها هذه. خلاص خلاص، تفضلي كملي كملي. انا ساكنة في دبي زعما، ونطلع وحده من شهر بنت بلادي نعرفها، نطلعها انا بالعاني. المهم تدخل عندي نحي لها ال passeport ونبعثها، genre دير العفايس العيانين. تروح طفله تحب تدخل بيا المخابرات، ما عندهاش droit تدخل، خاطر انا قادرة ندير لها n'importe problème. الدنيا كاع كاميرات، تدخل للدار عندي وتخرج نحصل فيها سرقت. هي لو كان مخرجه sac في يدها، اقسم بالله ماني نتمسخر، في دبي تقول برك سرقت ولا تقول برك رفدت، يا الناس اللي عايشين يقولوا لك رفدت يدها عطاتني بكف، اقسم بالله غير تخلصها mal والله. تما كان نقول صح البنات مسوقرات، والله غير مسوقرات. تروح انا نقول لك تشوف واحد العفايس ما تامنش. هي بك هذه الحكاية بدات. خليها تهضر خليها تهضر خليها تهضر. كاينه وحده اسمها مريم حجوطيه، بنت حجوط، مع une famille connue حجوط، sont des riches هكاك، وتخدم هاد الخدمة، عايشه في الشارقة، خارجه كامل على دبي، شارقه نقية عايشه هي كانت hôtesse de l'air يا اخي في دبي. ما كانتش hôtesse de l'air اختي، هذه كانت mariée الله الله، وعايشة مع راجلها وعندها deux garçons. هربت لراجلها، كانت en contact مع واحد اماراتي، كي طلعها صدق ماشي اماراتي، مصري، لعب بها ورماها. ما قدرش تعاود تهبط للجزائر parce que دات واسمو سلفية من عند الدولة، قاعدة عندهم يتخلص كل على كل نهار. نعرف وحده ثانية ميرا ثاني راهي ثم في دبي، قالوا لي هي شابه طويلة. ايوه blonde، اي وهنا كانت لاباس بها خلاص في الجزائر، كانت لاباس بها خلاص. مازالوا لاباس بهم la famille بوشيرب، يهضروا من وسط راسهم في حجات، بصح هي خارجه هكذا. اي سبحان الله. كانت تشوف واحد المرة كانت ال compte تاعها كان يبان وكانت toujours تبيبلي، من بعد c'est bon سكرت ضربه واحدة راحت ولات ما تبانش كي طلعت لدبي. كاين ثاني واحدة اخرى من تيبازا، بنت ال restaurant تاع les dauphins تاع تيبازا، بنتو شريفه، la même chose، طلع البنات منا يخدموا في les spas. اسمع تما الحكاية تما راس الخيط راه بالجزائر. راس الخيط كاع بنات الريشه، ماشي بنات الفقراء مساكن. بنات الفقراء والله ما معرفين واش طالعين يديروا، وحده تقولها femme de ménage، وحده تقولها تخدمي garderie، وحده يتمسخروا بهم. وهاد شوف دوك حنا نهضرها عفسه، genre normalement ما نهضرهاش parce que promis ما نهضرهاش، بصح والله غير هضرتها. هذاك ال pirate اكبر كلب في الدنيا، اكبر واحد لعب بنات الناس. ما تسميش هكذا signal. سمح لي، ما كاش بنادم لعب بالجزيريات قدو على عيني. هو شوفي هو مع الاول قال لك خاطيني، من بعد كي تزير بالهضره ولا يقول دبروا لسانكم، انتم تخدموا بخياتكم، انتم اللي تبعتوا لي خياتكم، شغل بدا يفضح، كان مولي تزير ولا يفضح. ملي الناس خليها تكمل. عليه في الواتساب، بينو في الواتساب، عندي des messages بينو في الواتساب. انا اللي رديت دراهم الناس هنا، طفله محروقة يماها troisième degré قاعدة في l'hôpital، ما عندهاش باش ديرها l'opération، زين نطلعها للترك. عند كيما قالت لي هي عندي capital 45 مليون وتاع ماش تاع ذهب يماها بعتو، دارها دراهم قالها طلعي من تشوف الجزائر. كملي. ونص ما مشي يطلعوا الاماراتيين، يطلعوا العراقيين، يجوزوا بهم اليامات ويحبطوا. Bon انا حنقول لكم histoire هذه normalement ما نهضرهاش. يطلعوا البنات اقسم بالله يطلعوا كامل العراقيين. كاينه واحدة اخرى. انا علاش نقول لكم خاوتي البنات داخلين في les groupes، كاين شي بنات دخلوا في هادو les groupes يعرفوا.